أصل هي مش كيميا. هتحط كل لاعب في مكانه، هتلعب لعب مباشر على مرمى المنافس، هتحافظ على توازن نص الملعب، هتلعب بشخصية الزمالك، فهيبقى شكلك حلو في الملعب. ممكن ما تكسبش بالمناسبة، بس هتلاقي الجمهور بيسقفلك في آخر الماتش. بعد إقالة يانيك فيريرا، أحمد عبد الرؤوف بيقود الزمالك للفوز وتحقيق 3 نقط مهمة جدا قبل بطولة السوبر قدام طلائع الجيش. الزمالك بيبدأ المباراة بمحمد صبحي في حراسة المرمى، قدامه إسماعيل وحسام قلبين دفاع، على يمينهم عمر جابر، على شمالهم بنتايج، قدامهم على الدايرة دونجا وشحاتة، قدامهم عبد الله السعيد، على يمين خوان بزيرة، على الشمال ناصر ماهر، تحت مهاجم وحيد سيف الجزيري. خلاص حفظنا بقى. بما ان سيف الجزيري في الملعب، يبقى احنا من الدقيقة صفر بنلعب لعبة الجزيري، ارميله في المساحة وهو هيستلم ويطلعنا، ونعمل زيادة عددية في التلت الهجومي، واي حد تاني يجيب الجون مش مهم يبقى الجزيري، لان اصلا بيبقى بره المنطقة غالبا. بزيرة جاي الدوري منفجر وتحسه كده جعان كورة، لكن توقعي انه على نص الموسم كده مستواه هيقل لما يكتشف ان الموضوع سهل يعني ومش محتاج ابقى برازيلي قوي وانا بلعب على كابتن حسين مارسيلو وكابتن كوكا. فيا اما مستواه هيقل يا اما مش هيكمل الموسم اصلا من كتر الضرب اللي بتضربه. لما اقولك حاجة بقى اسمع كلامي. بعد 12 جولة من الضرب والتلطيش في الواد اللي حيلتنا وتعمد المدافعين إزاءه، بزيرة بيتصاب في توقيت صعب جدا وفي آخر ماتش قبل بطولة السوبر، ويبقى فيه شكوك كبيرة جدا حوالين إمكانية لحقه بالبطولة، وربنا يستر. دونجا وشحاتة على طول حامين ظهرك، مطمن إن مفيش أي باص غلط هيروح عليك بجون، بيتحركوا بعرض الملعب وكمان بيستلموا على الأطراف، فمريحين لعيبة الدفاع وكمان لعيبة الهجوم. أما عن التقييمات، محمد صبحي 6/10، عمر جابر 4/10، حسام عبد المجيد عمل شوية باصات أقل ما يقال عنها إنها كارثية، 1/10، إسماعيل أداء ومستوى ثابت، 7/10، بنتايج 6/10، دونجا قطع شوية كور في منتهى الخطورة لو كانت كملت، 7/10، شحاتة جيد جدا نظرا لفترة غيابه الطويلة، 6/10، عبد الله السعيد 4/10، بزيرة 3/10، ناصر ماهر غلطاته قلت وسجل، 8/10، الجزيري 5/10، المهدي سليمان 4/10، أحمد فتوح 6/10 في شوط واحد بس، الونش 4/10 وياريت حسام عبد المجيد يريح شوية، شيكو بنزا 4/10، علاء الدباغ عافر كتير مع دفاع الطلائع بعد ما نزل وسجل، 7/10، وأخيرا أحمد عبد الرؤوف 9/10. لو بزيرة ملحقش السوبر، أعتقد عبد الحميد معالي هو اللي هيعوضه في الحتة دي. أما لو صبحي ملحقش فهيسيبنا بالنارين، نار عواد ونار المهدي سليمان، الاتنين احنا منعرفش حاجة عن مستواهم، ولكني أظن إن الكفة هتميل ناحية عواد عشان عنده خبرات في البطولات اللي زي دي.